صباح الخير. لو انتي من هواة طواجن المكرونة تعالي شوفي الفيديو ده. انا هقولك بس الاساس ايه، وانتي بقى براحتك ممكن تعمليه بلحمة، تعمليه بفراخ، تعمليه من غير حاجة خالص. اهم حاجة انك هتعملي زي ما انا بعمل كده. حطي في الطاجن زيت الاول، حوالي 3 معالق زيت كبار، وبعد كده قطعي البصل جوليان كده او جوانح زي ما انت شايفة. حطي الصلصة بتاعت المكرونة اللي انت مسبكاها زي ما انت شايفة كده. سهل وبسيط. عايزة تعمليه بقى بالفراخ، تكوني مشوحة الفراخ اللي هي الصدور، تقطعيها مكعبات وتشوحيها وتحطيها قبل ما تحطي المكرونة كده. تمام. انا كده ده طاجن انا عاملاه سادة، وعاملة واحد بلحمة مفرومة وعاملة واحد بالفراخ. بس انا عايزة اوريكي الاساس الطاجن بيتعمل ازاي. سهل جدا وبسيط، وانت بقى عليكي تشكلي تحطي اللي انت عايزاه. ممكن تحطي سجق اسكندراني، ممكن تحطي السجق اللي هو اللي بيبقى محشي لحمه دوت. سهل جدا طاجن المكرونه. اللي بتاكلوه بره في المحلات، في البيت احلى واقيم واضمن طبعا. ده الطاجن الفخار يا جماعة بيدي طعم للأكل، وللصواني الفرن أو طواجن الفرن بيدي طعم أحلى. أنا جايبة أنا عندي طواجن فخار طبعا كذا طاجن يعني. انت حطيتي بقى البصل الأول، الزيت، البصل، المكرونة. هتحطي فراخ أو هتحطي لحمة. بعد كده لو نص كيلو مكرونة حطي كوبايتين مية. وبرضو حطي صلصة على الوش وقفلي